سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير نتوما تشوفوا هاد la vidéo. مرحبا بكم. اليوم حبيت ندير la purée. نسحقوا بطاطا مقطعه، نسحقوا فيها سنة ثوم، نسحقوا des morceaux دجاج على حسب la famille، نسحقوا حبه ونص بصل مرحيين، نسحقوا les épices دوك نهضروا عليهم، زبدة وزيت. وهيا معايا نعطيكم الوصفة. نبداو اول حاجة بالبطاطا، نديروها طيب، نزيدوا لها كمية تاع ماء ورقة رند ونحطوها طيب باش طيب لنا كيف كيف مع الدجاج. ملحوها مليح باش ما طيب لكمش صامطه. انا نزيد لها مغرف فلفل كحل، اختياري، تحبوا تزيدوا تحبوا ما تزيدوش. نروحوا للدجاج تاعنا، نديروا في مقلة مغرف زيت ومغرف زبدة، نخلوهم يسخنوا مليح ونحطوا les morceaux تاع الدجاج تاعنا. نخلو الزيت يسخن باش الدجاج كي نحطوه يدينا هذاك ال choc ويدينا يديرنا هذيك الطبقة الحمراء الشابة اللي تزيننا الدجاج تاعنا. نغطو عليه نخلوه يتقلى مليح. نجبدو نعاودو نقلبوه ثاني من الجهة الاخرى باش يتقلى لنا ويدينا يطلق لنا البنه تاعو. نعاودو نغطوه ونخلوه يتحمر. هنا بعد ما تحمر ودالي اللون اللي راني حابته انا، نتوما كيما تحبوا. نزيدو عليه الكمية تاع البصل تاعنا اللي هي بصله ونص صغار ولا بصله كبيرة مرحيه، رحوها مليح باش البرقه تاعكم تجي خاطر. نزيدو les épices، الملح، فلفل كحل، توابل دجاج، كركم، واذا كان زنجبيل تقدروا تزيدوا. نزيد معاهم زعتره، انا نحبها بزاف الماكلة، اللي ما يحبهاش ما يديرهاش. هنا نحبط هذاك البصل تاعي تحت الدجاج باش يطلق لي الماء تاعو ما يتحرقليش الدجاج. نغطيه ونخليه ثاني حتى يذوب لي. هنا بعد ما ذاب لي شوفوا كيفاش طلق لي الماء تاعو بلا ما زدت حتى قطرة تاع ماء. وفي هذه المرحلة الدجاج يكون دخلو شوية طياب. نروحو نمرقوه بحوالي كاس حتى كاس وربع ماء، ما تكثرولوش بزاف باش ما يجيكمش صامط، ونغطوه ونخلوه يطيب. هنا بعد ما كانت طابت لي البطاطا نزيد لها مغرف زبدة ونزيد معاها fromage blanc. ديروا كمية مليحة باش البطاطا تاعكم تجي بنينه، ونضربوها. تحبوا تضربوها عادي، تحبوا بال batteur، بال batteur تجيكم بزاف خفيفة ومديلكمش هذوك الحبيبات. ونزيدوا لها الحليب. الحليب ما كاش حاجة، ما كاش كيل معين، نتوما واش تحبوا، تحبوها ثقيلة ولا تحبوها خفيفة. اذا كنتوا تحبوها ثقيلة ما تكثروش بزاف الحليب، واذا تحبوها خفيفة كثروا الحليب. انا نحبها هكا ما خفيفة ما ثقيلة. شوفوا هنا la sauce تاعي بعد ما طابت لي وكان الدجاج طاب، ما تخافوا منه ما والو، يطيب لكم و normal حتى وفي المقله ويطيب لكم الدجاج ما فيهش بزاف الروح. نديروا البطاطا تاعنا هنا في طبق التقديم. شوفوا كيفاش جات خفيفة بيضة ما شاء الله la sauce تاعي. اذا تحبوا ديروها حمراء تقدروا تزيدوا معاها طوماطيش حب ولا طوماطيش باطا. انا ما نحبش بزاف الماكلة حمراء، اما انا درتها بيضة. وهذا كان عشانا. شوفوا طبق بزاف هايل يسلككم، نتمنى تجربوه. نتلاقاو في فيديو الجاي، تهلاو في رواحكم، bye.